السلام عليكم البنات والولاد. الموضوع ديال اليوم هو exposé sur Microsoft Word 2010. يعني اننا غنديرو récapitulatif général concernant Microsoft Word 2010. وبطبيعة الحال الى عرفنا كيفاش نخدمو بميكروسوفت وورد 2010 غادي نقدروا نخدمو كاع لي فيرسيون نقدروا نخدمو فيهم يعني اليز وما غاديش نلقاو حتى شي صعوبة. الموضوع ديال اليوم ديالنا هو récapitulatif général concernant le Microsoft Word Office 2010. Alors, comme on a vu déjà, Microsoft Word Office permet d'écrire des documents, des lettres, des CV, des documents et des rapports, des mémoires, des livres, etc. Et l'espace de travail se présente comme une feuille sur laquelle vous allez rédiger votre texte. Et on peut aussi insérer des images, mettre des titres et faire de la mise en page avec des couleurs de texte, police d'écriture, etc. Donc, le Word ou bien le Microsoft Word كيخول لينا باش اننا نكتبو يعني on peut traiter, on peut saisir, on peut mémoriser, on peut modifier, etc. كيف قلنا قبل les 5 fonctions ديال مايكروسوفت وورد. ونقدروا نكتبوا دي لتر رسائل سي في، يعني سي في انك كتكتب فيه المعلومات ديالك الا بغيتي تدفع مثلا واحد ستاج ولا واحد الخدمه ولا دي دوكيمون عاديين، يعني انك تكتب شي حاجه هكا ان تكست ولا تكتب ان ريسي ولا دير ان سميتو دي ريشيرش ولا تكتب ان رابور، يعني رابور تكتب واحد مثلا حضرتي لواحد التقرير كيف ما كنقولوا اون غا تقرير ان ميموار اولا اون ميموار هي انك تكون درتي واحد البحث ديالك وكدير لها ميموار. مثلا الناس اللي كيكون عندهم اجازه ولا شي حاجه كيديروا واحد البحث كيتسمى ميموار. بغيتي تكتب واحد ليبر، بغيتي تكتب قصه مثلا روايه ولا شي حاجه، دونك هذاك ليسباس دو طرافاي ديالك ديال الدوكيمون se présente comme une feuille، يعني بحال واحد الورقه، الا كتشوفوا في الوورد يعني كيبان لكم بحال واحد الورقه بيضاء اللي كتقدروا نتوما تكتبوا فيها ان تكست ولا لو تكست ديالكم. يعني بحال خديتي ورقه وكتكتب بالستيلو، غير العكس هنا انت كتكتب بالكلافيي بليتوش كلافيي. وتقدر تانسيغي دي زيماج، تقدر يعني تدمج صور، تقدر تدمج صور، تقدر دير دي تيتر، دير لا ميزون باج ولا ميزون فورم لهذيك الوثيقه، يعني انك تزينها وتقادها بالطريقه اللي انت بغيتي. دونك مايكروسوفت وورد كيساعدك باش دير هاد الحوايج كاملين. Alors, maintenant, غادي نهضروا على لي ريبون qui permet d'accéder aux principales fonctions du Word. يعني غنهضروا على دوك لي ريبون اللي كيخولوا لينا اننا نقدروا نخدموا بزاف ديال يعني ديال الحوايج اللي كاينين في الوورد اللي هما اسونسييل مهمين في الوورد اللي كيعاونونا باش اننا نديرو تريتمون دان تكست. دونك اول حاجه لا ميزون فورم دو تكست. كيف ما قلت لكم لا ميزون فورم دو تكست كتقول لنا اننا كنقادو داك لو تكست، كنصيبو ليه لا تاي، كنصيبو البوليس، كنختارو البوليس اللي بغينا، كنديرو لورينتاسيون، كنديرو لانترلين اكسيتيرا. دونك انسيرسيون ديليمون دون لو دوكيمون، يعني كنقدروا نديرو الدمج ديال دي زيليمون بحال لي زيماج بحال طابلو اكسيتيرا. نقدر ندخل واحد التصويره، نقدر ندير انسيرسيون ديال واحد طابلو جدول، نقدر ندير انسيرسيون ديال مثلا غرافيك، نقدر ندير انسيرسيون ديال الوورد ارت، نقدر ندير انسيرسيون ديال دي زون دو تكست، يعني كنختار له واحد لا زون دو تكست كنكتب فيها اكسيتيرا. aussi la mise en page du document. la mise en page du document كيف قلنا انها كتعلق بلا مارج، وراه كنت ديجا وريتها لكم، يعني الحدود ديال الورقه انني كنحدد ليها لي مارج، شحال بغيت اون هو يا اون با، وشحال بغيت غوش يا دروات. اوسي كتعطينا حتى لورينتاسيون دو لا باج. لورينتاسيون دو لا باج هي اما بورتري ولا بيزاج، يعني واش بغيتي ديك الورقه تكون فيرتيكال ولا تكون
على شكل horizontal. Aussi عندنا ajout de notes de page et création d'une table de matière. دونك حتى عندنا حتى امكانيه اننا نديرو نوت دو با دو باج اللي كتكون في البيد باج اللي كيكون في التحت ديال الورقه. هاد نوت دو با دو باج كنقدر ندير فيها دي زيكسبليكاسيون كيتكتبوا صغار، يعني راكم غتكونوا ديجا شفتوهم في بعض الكتب، كتلقى دي زيكسبليكاسيون ديال دي مو وكتلقاهم صغيورين مكتوبين لتحت. اذا هاد لا فونكسيون هادي كيخولها لنا الوورد. كنقدر ندير كرياسيون ديال طابل دو ماتيغ، يعني نقدر مثلا نتوما كتشوفوا في بعض الكتب ديالكم ولا القصص ولا كتلقى فهرس، هذاك الفهرس كيكون فيه العناوين ديال مثلا دي شابيتر ولا عناوين ديال الدروس اللي عندكم ولا شي حاجه، وكتلقى كل حاجه عندها الرقم ديال لاباج فين كاينه. دونك هادشي هذا حتى هو نقدروا نديروه احنا في الوورد، كيخولها لنا الوورد نقدروا نديروها. Maintenant, on passe à détailler qu'est-ce que c'est que le ruban de Microsoft Word Office ou Microsoft Office Word. يعني دابا غادي نهضروا en détail على qu'est-ce que c'est que le ruban, qu'est-ce que ça veut dire le ruban, اشنا هما لي ريبون الاسونسيال اللي عندنا في مايكروسوفت وورد. Alors le ruban هو هذا اللي كتشوفوه هنا انكادر بالحمر مكتوب عليه لو ريبون اوفيس. دونك لو ريبون اوفيس هو هذا اللي كتشوفوه انكادري كامل وفيه بزاف ديال دوطخ ريبون اللي هما سو ريبون نقدروا نقولوا اللي هما يعني عندهم ملي كندخل ليهم كنلقاهم حتى هما فيهم بزاف ديال لي فونكسيون وبزاف ديال لي جروب، وشاك جروب عنده بزاف ديال لي كوموند. هذوك لي كوموند هما اللي كيساعدونا باش اننا كنخدموا. دونك في الجنب هنا كتلقى اون غري هنا ادغوات مكتوب عندنا باغ دو ديفيلمون. دونك هاد لا باغ دو ديفيلمون هي اللي كتعاوننا باش اننا نقدروا يعني نطلعوا لاباج الفوق ولا نهبطوها. دونك هاد لا باغ دو ديفيلمون هي كتساعدنا باش كندوزو من الفوق لتحت ولا من التحت نطلعوا الفوق اكسيتيرا. دونك هاد لا باغ اللي عندنا اونكادري بزرق سميتها باغ ديتا. دونك هاد لا باغ ديتا حتى هي كتساعدنا بزاف. دونك فيها بزاف ديال الحوايج اللي كيعطيونا بزاف ديال لي زانفورماسيون. بحال هنا اغوش كتلقى باج. دونك هنا باج كتقول لنا شحال عندك من باج انت خدام فيها، شحال خدمتي من باج. هنا لي مو يعني شحال كتبتي من كلمه. هنا لا لونغ كيعطيك شنو هي لا لونغ اللي انت خدام بها. هنا كيعطيك لو مود دافيشاج، يعني انت باش كيفاش نافيشي هذيك لاباج. وهنا في الجنب كتلقى عندنا داك الرقم وعندنا بليس وعندنا بليس وموا. هذاك هو الزوم اللي كيكبر لنا الصوره او كيصغرها. دونك هادو هما لي بارتي اسونسيال في يعني في الانترفاس ديال الدوكيمون وورد. Maintenant on passe aux onglets de ruban اللي هما اللي تكلمت لكم عليهم قبل، اللي قلت لكم نقدروا نعتبروهم دي سو ريبون. يعني عندنا لو ريبون اوفيس وعندنا لي زونغلي اللي هما نقدروا نعتبروهم سو ريبون. دونك هاد لي زونغلي هما اللي عندنا كتشوفوهم اونكادري بالحمر. دونك عندنا لونغلي اكتيف اللي هو نورمالمون في هاد الانترفاس هذا هو اللي خدام. وعندنا هاديك لونكادرومون اللي طويله اللي كاين فيها انسيرسيون ميزون باج ريفيرونس بيبلي بوستاج ريفيزيون افيشاج هما لي زوت اونغلي. يعني كل واحد فيهم كيتعتبر اونغلي وكل اونغلي عنده دي جروب. دونك هنا في اكي لاحظ هاد لي جروب اللي عندنا اونكادري بالزرق سو سون دي جروب هما اللي قلت لكم قبل. يعني كل جروب كنلقاو فيه دي كوموند. دونك chaque groupe a des commandes. هادوك لي كوموند هما لي توش اللي عندنا اللي كنخدموهم. دونك عندنا بريس بابيي لو بروميير جروب، عندنا بوليس لو دوزيام جروب، باراغراف تروازيام جروب، ستيل كاتريام جروب اي موديفيكاسيون سانكيام جروب. هادو هما لي جروب اللي عندنا في لونغلي اكوي. وفي عندنا في انسيرسيون حتى هي عندها دي جروب ديالها، ميزون باج عندها دي جروب ديالها، ريفيرونس اتسيتيرا. دونك هذا هو كيسكو سا فو دير انجلي. Alors maintenant غادي نهضروا على
هاد لي زونغلي اشنو هو الخدمه ديالهم. دونك شاك اونغلي عنده خدمه ديالو اللي هي اساسيه. دونك كيف ما قلنا لو ريبون اوفيس est composé de 5 onglets importants. يعني عنده 5 ديال لي زونغلي اساسيين اساسيين. دونك لو بروميير اونغلي هو فيشي. دونك هاد لونغلي permet d'ouvrir et enregistrer vos documents. يعني هو اللي كيخول لينا باش نفتحوا او نسجلوا لي دوكيمون ديالنا. يعني هذه هي لا فونكسيون اسونسييل ديالو. دونك لونغلي اكوي فونكسيون اسونسييل ديالو هي mettre en forme vos documents. يعني هو اللي كيخول لينا ولا كيساعدنا باش كنقادو ولا كنصايبوا لي دوكيمون ديالنا بواحد الطريقه اللي هي بيان بريزونطي. انسيرسيون. دونك هاد انسيرسيون هاد لونغلي هو اللي كيساعدنا باش ندمجو دي زيليمون بعض الاشياء كندمجوهم في الدوكيمون ديالنا، وهاد الشيء غنشوفوهم من بعد. دونك ميزون باج. هاد لونغلي هذا permet de mettre en page vos documents. يعني هو اللي كيساعدنا باش اننا نقادو لا باج. يعني كنقادو لا باج ماشي كنقادو لو تكست. دونك اكوي هي اللي كتعاوننا باش كنديرو لا ميزون فورم. دونك باش كنقادو لو تكست ديالنا. مي ميزون باج كتعاوننا باش نقادو لا باج، يعني لو بارامتر ديال لا باج. référence. دونك référence هاد لونغلي هذا permet de gérer les références de vos documents. يعني هو اللي كيساعدنا باش اننا كنجيريو لي ليان. يعني كنقدروا نكونوا معتمدين على بعض المراجع اللي تقدر تكون الكترونيك، ولا تقدر تكون مراجع اللي هي كنعتمدوها مثلا من واحد لو ليبر ولا من واحد ليان الكترونيك، واحد الايميل ولا هذا اكسيتيرا. دونك هذا هو لونغلي ريفيرونس. دونك قبل شفنا لي فونكسيون اسونسييل دو شاك اونغلي. دابا غادي نشوفو لي فونكسيون اون ديتاي دو شاك اونغلي. دونك لا فونكسيون ديال فيشي او لي فونكسيون ديال فيشي واللي فاش كنفتحو فيشي كنلقاو فيها اوفغيغ. يعني انني نفتح واحد الدوكيمون ديجا انا مصايبها، كندير اوفغيغ كيجبد لي كاع لي دوكيمون وورد اللي عندي ديجا اونغيستري في لورديناتور ديالي، وكنجبدهم على حساب لو تيتر اللي فيهم. امبريمي يعني انني الا بغيت امبريمي واحد الدوكيمون بغيت نطبعها كنمشي لونغلي فيشي وكنلقى هذيك لا فونكسيون امبريمي. بروتيجي لو دوكيمون يعني انني من خلال لونغلي فيشي نقدر ندير واحد لو كود اللي كيخول ليا ان هذاك الدوكيمون ديالي كيبقى بروتيجي وما يقدر يفتحو حتى شي واحد الا ما عطيتوش انا الكود، وما يقدر يفتحو حتى شي واحد بلا يعني من الاذن ديال من غير الاذن ديالي انا. وعندنا اونفويي. دونك هذيك اونفويي نقدر انني هذيك الدوكيمون اللي خدمتها وبغيت نصيفطها باغ ميل. دونك هاد الفونكسيون هذه كنلقاها فيشي. وعندنا كونفيرتير يعني انني نقدر نحول داك لو دوكيمون ديالي وورد نقدر نحولو بي دي اف ونقدر نحولو ار تي اف اكسيتيرا. دونك هذاك فيشي كتحول ليا انني ندير كونفيرتير لو دوكيمون. غنمشيو اكوي. دونك اكوي كتعطيني لا فونكسيون alignement du texte, liste à puce, gestion des styles et des interlignes, taille de texte, couleur de texte, type de police, etc. Donc كيف ما شفنا قبل اكوي كتخول ليا انني كيف ما قلنا ندير لا ميزون فورم. يعني انني كندير لالينيومون ديال لو تكست. يعني نقدر كان لالينيومون هي انني كنديروش ادروش ادروات ولا سونطري يعني لورينتاسيون. كنقدر نانسيري دي بوس يعني ديك العلامات الصغيورين. كنقدر نانسيري ارقام. كنقدر نبدل لو ستيل. كنقدر نصايب لانترلين يعني نديرها ب1 ولا 1.5 ولا 2 يعني 2 انترلين على حساب ديك ليسباسمون اللي بغيت ديال لو لين. كنقدر نبدل لا تاي دو تكست لا كولور تيب دو بوليس اكسيتيرا. دونك on passe à insertion. donc l'onglet insertion هو اللي كيساعدنا كيف ما قلنا باش ندمجو صور جداول ندمجو دي فورم. يعني مثلا بغيت انا ندير نجمه، بغيت ندير واحد المثلث او مربع وهذا كنمشي للانسيرسيون كنلقاه في انسيرسيون. بغيت ندير انسيرسيون ولا دمج ديال واحد الشيما خطاطه ولا غرافيك. يعني الجرافيك هو الميديان. داك الميديان داكم كلكم كتعرفوا شنو الميديان. دونك هادشي كله كنقدر نديرو من خلال
insertion. aussi كنقدر ندير insertion ديال لونتيت اي بي باج اللي كنت وريتكم قبل، يعني داك الفوق لونتيت هو اللي كنكتب فيه واحد الحاجه وكتبقى تكتب ليا في لي باج كاملين، ولا بيد باج هي اللي كنقدر ندير فيها مثلا نيميرو دو باج ولا نقدر ندير فيها السميه ديالي. دونك هادشي كله كنقدر نلقاه في انسيرسيون. ندوزو لميزون باج. دونك ميزون باج هي اللي قلنا كنديرو فيها اي حاجه كتعلق بلا باج. دونك تنديرو فيها لورينتاسيون، كنقدر ندير دوكيمون واش بورتري ولا بيزاج، يعني الورقه واش فيرتيكال ولا هوريزونتال. لي مارج يعني انني كندير الحدود لاباج كيف ما وريتكم، يعني كاين واحد لا ريغل كنحددها انا باش كيولي عندي دوك الحدود اللي في الجناب ديال لاباج ما كيكونش مسموح باش نكتبوا فيهم. اوسي كنقدر ندير هذا هذا السو دو باج، يعني هذا السو دو باج ما شفتوش معكم من بعد غنشوفوه. هاد السو دو باج كيخليني باش انني ان كل ورقه كنتحكم فيها بوحدها على حده. اوسي كنقدر ندير كولور دو فون، يعني انني ديك الورقه بغيتها تامبريمي يكون لو فون ديالها فيه واحد لا كولور معين ما يكونش اليد، كنقدر نديرها انا. عندنا البوردور، يعني داك كنقدر ندير مثلا ديك الدوكيمون بغيت ندير لها واحد الكادر، دونك هذاك الكادر هو اللي سميتو بوردور، يعني للتزيين. فيليغران يعني انا ديك الدوكيمون وغنقدر نذكركم بها مثلا النتيجه ديالكم ديال النقط. بعض المرات ملي كنكونوا باقيين ما درناش تاكيد للنتائج كتخرج عندكم بان مثلا هذيك النتيجه، هذيك الورقه اللي عندكم مؤقته كتكون مكتوبه تحت من النقط، كتبان لكم مكتوبه بالكري. دونك هذاك هو الفيليغران. تقدر انت تكتب واحد الفيليغران، تكتب مثلا سميتك كيولي بحال كاشي من تحت الكتبه بان هذه الورقه راه ديالتك. دونك هذاك الفيليغران من بعد غادي نشوفوه، هو اللي قلت لكم راكم ديجا غتكونوا شفتوه في النتيجه في البولتان ديالكم. ندوزو دابا الريفيرونس. دونك ريفيرونس قلنا اون بو اجوتي اون تابل دو ماتير اللي هي السومير، اللي هي الفهرس. نقدر انا ندير واحد الفهرس اوتوماتيكي من خلال هاد لونغلي ريفيرونس. ونقدر ندير نوت دو با دو باج، يعني بغيت ندير دي زيكسبليكاسيون ولا دي ليان ولا شي حاجه كنديرهم في هاد نوت دو با دو باج. ولا اون سيتاسيون، نقدر نجيب اون سيتاسيون مثلا من الانترنت نحطها تما، اون ليجوند، اون بيبليوغرافي اتسيتيرا. يعني هادشي كله كيتخولوا ليا لونغلي ريفيرونس. Maintenant, on passe à parler concernant les groupes des anglais. Donc, d'abord, نتكلموا على les groupes des anglais. كيف ما قلت لكم أن chaque anglais a ou là se compose de plusieurs groupes. هنا كيف ما كتشوفوا le groupe هو هذا اللي encadré بالأحمر. Donc, chaque groupe est composé d'icônes qui permettent d'accéder à des fonctions de Word comme mettre le texte en gras, aligner les paragraphes à droite, etc. Donc les groupes هذا كل وحده عندها دي زيكون ولا عندها دي كوموند. هذوك لي زيكون هما لي كوموند اللي كيعاونونا باش اننا نخدموا لا ميزون فورم ولا لا ميزون فاز ولا اي حاجه بغيناها. دونك هذوك لي جروب هما اللي فيهم، وكل جروب متخصص في واحد الخدمه. كل جروب عنده دي فونكسيون اسونسييل اللي متخصص فيها. Donc, comme nous avons chaque groupe a des icônes ou bien des commandes. Chaque groupe a des icônes ou bien des commandes. Donc, مثلا هنا كيف ما كتشوفوا هاد لا كوموند ou bien هاد l'icône اللي encadré بالأحمر هي la commande gras. Donc, il met le texte sélectionné en gras. يعني أنها كتغلظ لينا الكتابة، ولكن à condition خصنا نكونوا ديجا درنا لا سيليكسيون لهذاك لو تيكست ولا هذاك لو مو ولا هذيك لا لين اللي حنا بغيناها تكون اون غرا. يعني الا ما درتش لا سيليكسيون ما يمكنش ليا انا نخدم هذيك لا كوموند. يعني اي كوموند عندنا كتشوفوها عندنا في لي جروب كاملين خاصني نكون ديجا داير سيليكسيوني لداكشي اللي بغيتو انا نغيرو ولا بغيت ندير ليه لا ميزون فورم ولا بغيت نخدم بواحد لا كوموند. Maintenant, on va parler concernant la zone. Qu'est-ce que ça veut dire la zone de rédaction? Donc, هنا كيف ما كتشوفوا la zone de rédaction هي اللي كتشوفوها encadrée en bleu.
لا زون دو ريداكسيون هي لا زون اللي حنا كنكتبو فيها ou la place où on rédige les textes, la place où on fait la saisie, la place où on fait le traitement. يعني هذيك لا زون دو ريداكسيون هي ديك لاباج اللي حنا تنخدمو فيها اللي كتكون بالبيض وكنكتبو فيها لو تكست اللي حنا بغينا نكتبو. Maintenant, on va voir la barre d'état. Qu'est-ce que ça veut dire? Donc, la barre d'état هي اللي كتشوفو هنايا encadré هنا لتحت en bas, encadré en bleu, où il se compose de plusieurs choses. Là, plusieurs colonnes où il y a des informations. Donc, الأولى كتلقاو مكتوبة هنا لتحت باج وكتلقى 1 sur 2. دونك هذيك باج 1 sur 2 يعني كتقول لك شحال عندك من باج وانت اش من باج كاين. دونك هذيك لاباج اللي انت كاين فيها كتقول لك انت فين واصل. بالنسبه لحداها كاين هنا كتشوف ستاتيستيك. دونك ستاتيستيك يعني انت شحال كتبتي من مو. مثلا هذا التكست هذا عندنا فيه 827 كلمه مكتوبه. دونك هو تيدير لك ستاتيستيك ديال الكلمات اللي انت كتبتي. هنا كتلقى ديكسيونير. دونك هاد الديكسيونير كيقول لك اشنا هي لا لونغ اللي انت معتمد في ليكريتور ديالك، اشنا هي لا لونغ اللي انت كتكتب بها. الا كنتي كتكتب بالانجلي راه كيكتب لك هنا اونجلي. دونك هنايا في هاد لاباج معتمدين فرونسي سويس راه كتب لك قال لك ها هي ليكريتور اللي انت ديجا عندك. دونك هنا في الجد كتلقى زوم. دونك هاد الزوم هذا هو اللي كيف ما قلت لكم كيكبر لينا لافيشاج ديال الصوره اولا كيصغرها. يعني مثلا انا الا درت 100% راه كيبين ليا الصوره 100% كيف ما غادي تخرج كيف ما كنشوفها انا في الاورديناتور. بغيت نصغر راني كنصغر الزوم باش نقدر نشوف مثلا بزاف ديال بليزيوغ باج. مثلا بغيت تشوف بليزيوغ باج حدا بعضياتهم ولا بغيت تشوف لي باج مثلا كانوا عندي 4 وبغيت نشوفهم انا كاملين. دونك كنصغر الزوم كيتجمعوا حدا بعضياتهم كاملين وكنشوفهم انا. دونك هذاك الزوم هو اللي كيخليني نتحكم في الصوره ديال لاباج. دونك هنا mes chers élèves كنكون وصلنا لا fin de notre présentation, de notre cours, de notre révision, de notre récapitulatif. donc هنا انا عطيتكم en général qu'est-ce que ça veut dire word, اشنا هما les fonctions essentielles ديالو. donc merci beaucoup de votre aimable attention. وان شاء الله الحصه الجايه ان شاء الله بحول الله غادي يكون عندنا درس جديد وغنتعلموا فيه حوايج اخرين جداد اللي غنستافدوا منهم ان شاء الله بحول الله.